ماني عرفانة شو بدي أقول لك. كل شي بالدنيا اسمه ونصيب، شكله سعيد مو من نصيبك. بس اختي انتي لازم تدقي تطمني عليه، والله بزعل هالسعيد. ابو جانتي يقبر قلبي، ان شاء الله كل فترة وفترة بحاكينا، اموره تمام ماشي الحال، كل يوم بيسأل عني. لك وين راحت هي؟ لك ما بتركك دقيقتين انا الا بلاقيكي ناطة على التليفون، مع مين عم تحكي؟ مع مين بدي يكون عم بحكي يعني؟ مع سعاد. ايه حبيبتي، وانا كمان كثير مشتاقت لك وجعبالي اجي لعندك. ايه بس امي مدري شو صاير لها هالكم يوم، قال شو ما بدها تطلعنا من البيت، ليه؟ قال الشوارع كلياتها. شو شوارع ما شوارع؟ شوارعنا يعني هيك فيها حفريات وفي هون كوام رمل والى اخره. يا حصرتي على هالبلديه، شو بدها تلحق لتلحق. مع السلامة سعاد، لسانك انت بده قص، فهمتي؟ يعني شو حكينا امي؟ لك شو جاب سيرة الشوارع ما شوارع؟ شو بدك بهالمسألة انت؟ انت عم تحكي مع وحدة عروس، تسأليها عن فستان العرس، عن شعراتها، عن مكياجها، شو دخلت الشوارع؟ خلص امي ما عاد احكي عن شيء، صب لك قهوة؟ لا تصبي لي قهوة، ما بحبها من ايدك، بتطلع مثل مية الجلي سايطة. لك صحيح شو اخبارها سعاد؟ منيحة ماشي حالها، عم تجهز حالها، بس زعلت عليها شكلها ما أنا مبسوطة. لك تروح تبوس ايدها وشه وقفها اللي صح لها هيك رجال محترم، لسه لحقت لي هذا الاندبوري شيت ال football اللي بيقلد شو اسمه هذا شيت الرياضة اللي بيشوط. مارادونا؟ لا هذا النحيف المشلعت مثل الشلمونة، بيطلع كثير بالاخبار. شو اسمه؟ ميسي. ميسي ميسي ميسي، برافو عليكي، هذا هو. ايه شو؟ ايش بيعرفني؟ مسكينة هالسعاد، ما لها حظ بنوب، يعني ضروري تضيع كل سنين عمرها مشان هذا الاندبوري اللي لاحق لي ال football، ما لها حق بنوب. هلا هي حكت لي عن سعيد قصة ما بتطمن، قال شو من كم يوم سعيد كان ماشي بالشارع، عم فجأة هيك بلشت العالم تركض من قرنة لقرنة واشتغلت لك هالمظاهرة يا لا لا، هي اسمها عراضة مو مظاهرة. لك فعلا هلا لسانك صار بده قص. وهي سكتنا. ايه بيكون احسن، صبي قهوة. ايه معلش بتروح النفخة، أنا كايا فيكي. والله شو عم تحكي؟ يا لطيف، كل هالشي يطلع منك يا ليلى؟ الله وكيلك يا ابو ناصر انه كان قلبي حاسسني. لا والله، وتعرف اسمها الحقيقي بعد؟ ايه بعرف، حكيت لي كل شيء. لا والله حبيبي، هاي كل يوم اسم، يوم ليلى، يوم جوجو، يوم كوكو، يوم عزرايين. يا اخي بعد جاي القهوة؟ لا حبيبي، انت لو تعرف شو مسويها هاي. بمين معلم؟ مو مهم. والله بمين؟ ابو جانتي خلاص سير ارتاح انت، باكر وراك اختبار ليسن. قوم واتركك سهران لحالك. يا حبيبي انا بس ارقد بعد، باكر وراي الصبح نشه. نشه؟ نشاني والله نشه، دشي بابي ودشة. بيقولوا النشة الصبح ما بتسوى، لازم تنش بالليل. لا والله. الله وكيلك لها اضرار كثير، حكوا عنها اليوم بالتلفزيون. طنز بعد؟ لا انا ما بطنز الا بعد الظهر. قوم اطلع برا، قوم اطلع برا. لا حاضر. اجلس اجلس اجلس. صباح الليل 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 الليل. حبيبي خشمك ولا اقول لك بعدين. طنز علي قد ما بدك. نشة ها؟ نشة نشاني والله نشة. ولي شو هالليلة هي؟ شكلها بتفك مشنوق بدبي. منيح ما فنشنا المعلم ابو ناصر اليوم.